هنا قلب الرياض بالحب يجمعنا، يا مرحب يا هلا. بسم الله، ما شاء الله تبارك الله، بصراحة إبداع اللي شفناه فاق التوقعات، الحضور شيء كبير، التنظيم شيء مشرف. يا مرحب يا هلا وأهلا بزايرنا رياض الفن. بصراحة هذا المكان اللي نتمنى نشوف المملكة فيها من أول، يعني شيء جميل بصراحة، وبيض الله وجه جميع القائمين عليها، وشكر خاص لجميع القائمين عليها، وشكر خاص طبعا لتركي آل الشيخ وجميع أعضاء الفريق. كلمة قال انهم ابهرونا بصراحة ورفعوا سقف التوقعات بصراحة. في موسم دور.